عطا كاع الفلوس اللي عنده للشفار، ولكن واخا هكاك الشفار غيتيري ليه في صاحبته ملي يتناقشوا على ود الخاتم. ملي شاف بلي القضية ولات حامضه، الشفار علق وهرب في حاله. للاسف خلاه مصدوم في بلاصتو، كيشوف صاحبته كتموت قدامه شوية بشويه. ولكن من بعد هذا الشيء، عوض هذا السيد يعيط للبوليس، دوز النهار كامل كيدير شي حسابات ومعادلات ديال ال maths. واحد من صحابو جا دخل عنده، ما فهم والو وبدا كيسول، اعتذر ليه وصدرو باش يمشي في حاله. ساعة السيد كان خدام على آلة ديال الزمان، حماق مع الكادر الحديد ديال الآلة لواحد المدة، ولكن ملي كيفكر بلي ممكن يرجع بالزمان اللور باش يفك صاحبته، ما قدرش يتسنى امتى يساليها ويخدمها. ملي بدات الآلة كتخدم، بدا الوقت كيرجع بالزربه اللور بزز، كيتشاف بالعين. رجع مباشرة الليلة اللي كانوا فيها خارجين بجوج، جر صاحبته من يديها وبدا كيجري، يحسب ليه بلي كلشي تبدل. ما كانش على بالو بلي مني غيمشي باش يشري ليها الورد، صاحبته غتقتلها واحد الكروسه. واخا حاول وما خلى ما دار، كانت صاحبته ديما كتموت بسبب ظروف مختلفه. باش يلقى شي طريقه اللي يغير بها الظروف، قرر يسافر بآلة الزمن المستقبل بعيد. like و subscribe.